Okay guys، قاعد عم بحضر فيديو غيث وعم تسالوني شو كانت ردة فعلك لما عملت انت وغيث نفس الفكرة. الصراحة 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 زعلت، لانه ليه؟ بس ما كنت بعرف، عرفتوا كيف؟ يعني رأسا خطرت لي الفكرة، يعني انه خطبة اختي واسامة عامل هيك، فانا انه اوقف اختي جنب اسامة، خطيبته جنب اسامة، اوقف انا ومرتي وارفع اللوحة. بس لو كان بعرف انه غيث رح يعملها ما كنت عملتها. فقلت له لغيث انه شو رايك انت بالعرس تعملها، عرفتوا كيف؟ لما عرفت انه هو يعني محضر فيديو، محضر فكرة، محضر هذا كان بده يعملها وانا عملتها، فتضايقت شوي، يعني حسيت حالي انه خربتها. بس عملنا شيء هيك يضحكنا، شيء يجنن مثل دائما. فيا هينا هيك عم نتفرج على الفيديو. غيث bro، I love you so much، وانا كتير اسف، وان شاء الله بالعرس. شن اسم امك شيرو يا باطل؟ فانا مشان هيك الصراحة بحب الاولاد الكتير يعني، بس بالاول بالاخير يعني القرار هذا قرار شهد، يعني تعرف لانه جسمها هي، يعني هي بتعرف خلص، 2 2 3 3. ف هيك والله. انت وشهد كتبتوا كتاب ولا لسه؟ هلا عملنا العرس ب 26/10 ومخططين نعمل كتب الكتاب بشهر 12 يعني. لك ايه مو تكرم عينك، تفضلي. So في عنا هذا ما بعرف شو اسمه، gypsum board مدري ايش، حاطينه هيك ان شاء الله. شلون يعني؟ يعني اكيد عملنا كتب كتاب. هاي شجرة زيتون، ماما كل ما لزمها زيت شوي تقطف زيتون وتعصره وطبخ. ووراه حاطين هدول الأضوية. Okay، هذا اللون، هذا مركب تركيب على الحيط ماشي. وفوق السقفية هيك عادي، يعني ما حاطين شيء بالسقفية. يعني هون في cove light، هذا اسمه بيشتغل. يا أخي كل شوي بتسألونا عندك أخت رابعة اسمها رشا، عندك أخت اسمها آية، عندك أخت اسمها مريم، عندك guys. نحن على قولة بابا السؤال حلو، نفسك تخلف كم ابن؟ وخمن أنا من فين؟ أنت من فين؟ من فين؟ يعني مصر أظن أو الأردن. Okay anyways، إذا بتخلف 5 أولاد مثلا، let's say، إذا 4 منهم طلعوا حقيرين وقليلين قصر وكبوك، في عندك كون واحد منيح إن شاء الله. هلا إذا ال5 كانوا ما مناح، هي مشكلة. يعني أنا صراحة بحب الأولاد الكتير، يعني minimum 4، maximum 5، يعني من 4 ل5. بس شهد لا ما بدها. بس أنا بحس إنه 5 وردات. Okay، شيرو، جلال، نارين، سدرا، شيرين. بس guys، عرفتوا كيف؟ بس بحس إذا كنا أولاد كتار بس نكبر مثل هلا بصير في هيك أجواء بالبيت، بصير في بنتسلى، بنلعب، بنحكي.